السلام عليكم، شوبي دي زاد كالعادة معكم. مرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. جينا باه نعطيكم message صغير تاع خليها تصدي اتحادية زطشي. امشوا معنا، بارطاجوها لنا، ديروها partage، شوف بارطاجوها maximum، مشوا هذه الكلمة وتشوفوا النتيجة. الناس غادي يركزوا عليها، الناس رايحين يركزوا عليها. مشوا لنا هذه الكلمة برحمة الوالدين. راني كيما يقول راني ناشد فيكم، انا من الشعب وراني ناشد فيكم برحمة الوالدين. مشوا لنا هذه الكلمة وعيبكم، مشوها وغادي تشوفوا من بعد تشوفوا، ما نقول لك تشوف 20 يوم الشهر تشوفوا. مشوها طريقه بسرعة البرق، مشوا هذه الكلمة، كل واحد يديها عنده يمشيها، يكتب يا ودي ما ديرونيش انا، اكتبوا خليها تصدي، ما ديرونيش انا، ما ديروش les vidéos تاوعي، ما ديروش les vidéos تاوعي، ما ديرونيش انا، سبحان صح، ما ديرونيش انا وجهي. كتبوا برك، كتبوا خليها تصدي مع اتحادية زطشي، خليها تصدي مع ها شوف هذا ما ديروا كيما كاتبين، خليها تصدي، خليها يكتبوا خليها تصدي، وين ما تصدي خليها تصدي. نطلب فانيك من الناس اللي عايشين في المهجر في خارج الجزائر فانيك يكتبوا لنا وراقي ويرسلوهم، خليها تصدي اتحادية زطشي برحمة الوالدين، خاصة الناس اللي راكم في الخارج فانيك عاونونا، les plaques بلاكا في السطاد في الاخر برا، خليها تصدي اتحادية زطشي برحمة الوالدين، برحمة الوالدين رانا ناشدو فيكم. الا كنتم باغيين تعاودوا نديفلوبو ونفرحوا كيما كنا نفرحوا ولادنا، وليداتنا يخرجوا لهنا، يخرجوا في الخارج، ولادنا يخرجوا رافدين على الموات، عاونونا في هذه وخلوا الباقي علينا، خاصة الناس اللي في الخارج برحمة الوالدين ارفدوا les plaques ورقة حاجة، خليها تصدي اتحادية زطشي برحمة الوالدين. ذي الحملة والله لا نجحت ان شاء الله يا ربي، يعني نقول لكم والله لا نجحت، عاونونا. بصح نتوما راني نحلف، راني كيما يقول لك تاكل على ربي وعليكم، عمال عاونونا، راني تاكل على ربي وعليكم، عاونونا عاونونا. حنا رانا مريسكين، رانا في الخطوط الامامية، رانا نبانو، رانا كيما يقول لك بالصورة والصوت، عمالا نتوما ما عليكم بلاكا خليها تصدي اتحادية زطشي، نربحوا على الجهتين، خليها تصدي من وخلي تصدي فانيك منا تاع زطشي تاعكم، تاع خليها تصدي على ذيك اللوطو وتاعكم، ومنا خليها تصدي على هذوك الناس، على زطشي وجماعته. عمالا لازم تعاونونا. شو خاصاني وين راح؟ شوفوا خاصاني كي ظل يعاير فينا، شوفوا خاصاني كي ظل يعاير فينا، يظل يعاير يشكر في ماجر، يظل يشكر شو صاحبه، شكون اللي اتحدوا مع ماجر، وحنا كاين رجال. همالا نتحدوا يد وحده وخليها تصدي اتحادية زطشي برحمة الوالدين، خاصة هنا وفي الخارج. ديرنا les plaques، خاصة والله العظيم ماذا بيا نشوفها في كاس stade، demi-finale، quart de finale، finale، نشوفها خليها تصدي اتحادية زطشي برحمة الوالدين. بتوع الناس تعرف برحمة الوالدين، خاصة كما يقول لك راني تاكل على ربي وعليكم فانيك في الخارج، قلعونا فيها، قلعونا، فرحونا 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 برحمة الوالدين، ما هدرتنا ما تروحش باطل، فرحونا صحيتو وربي يحفظكم. وتحيا الجزائر، والمجد والخلود لشهدائنا الابرار، المجد والخلود لشهدائنا تاع واجب الوطني، تحيا الجزائر، صحيتو.